السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم صحاباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاعي في احسن احوال يا رب. حبيباتي، فضلا وليس امرا، اشتركوا في القناة ودعمونا ب j'aime و commentaire شباب كيما نتوما. حبيباتي، قبل ما نبداو الفيديو تاع اليوم، صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جيتكم بوصفة candy choco، كونديا شوكولا، بمقادير جد بسيطة تقدري تخدميه وتفرحي به وليداتك. حبيبتي، صدقيني يعني شوفوا هايل، يغنيك على تاع برا، تعودي ما تخميش اصلا انك تشريه. في كاسرونه نحطو شكاره حليب، فهمتوا حبيباتي؟ نحطو شكاره حليب ونحطو لها مغرف سكر. هذا الذوق يرجع ليك، تحبي تزيدي الحلاوة، تحبي نقصي الحلاوه، انا هنايا ذوق معتدل. مغرف سكر ونجيبو شكاره flan choco. تبعي معايا، لتر حليب نديروا لها مغرف سكر، شكاره flan choco. هنا flan choco حبيباتي راهو حلو، والمغرف تاع السكر تعدل برك le goût. ونديرو الكاكاو، زوج مغارف كبار كاكاو. هنا الكاكاو حبيباتي نديرو البني، ما نديروش الاسود، هذاك البني parce que بنين. ونخلطوهم bien كيما لازم. كيما نعرفوا كامل، الكاكاو كي نحطوه في الحليب يدير هذوك الكويرات. لازم حبيبتي هنايا نحلوهم مليح، لازم يتحلل. ونحطوه فوق النار على نار هادئة ونخلطو مليح. المهم الطريقة جد عاديه، شغل اكيد تخدمي في ال flan. هنايا لحد الساعه، عفوا، لحد الساعة راهو كلش واضح. كي يفيض الحليب وتهبطيه من على النار وتحركيه، تغطيه bien حبيبتي، وتحطيه في مكان ولا تحطيه في الفريجيدير من تحت ولا تخليه يبرد، كيما نقولوا à l'air libre. هذه ترجع ليك. الا حبيتي تسرعي العملية وتوجديه كشغل ليه ليه، حطيه في الفريجيدير يبرد، وإلا كنتي زعما تحتاجيه à long terme حطيه يبرد à l'air libre. بعد ما حطيناه يبرد حبيبتي نجيبوه، شوفي الشكل تاعو هنا كيفاش يولي flan يجمد، يولي يترعد. كي يولي يترعد حبيبتي نروحو ل deuxième étape، نجيبو ال bras mixeur ولا ال batteur، انتي واش عندك، وتحاولي تكسري هذاك الخليط. حاولي تكسريه، هو يكون جامد، انتي تكسريه ترجعيه شغل تخلطيه، دخليه في بعضاك، شغل يكون جامد ترجعيه سائل. هنايا بعد ما خلطناه نجيبو pot yaourt دانيت، ركزوا معايا البنات، دانيت choco، نخلطو، نفرغوا هذاك ال pot تاع الياغورت في الخليط ونزيدوا لهم، نزيدوا الحليب نكونوا غليناه وخليناه شغل دافي بحرارة الغرفة. هذاك الحليب نكيلو زوج كيسان، تبعي معايا، زوج كيسان حليب. نصبوا الكاس الاول ونزيدو، شوفي هنا زوج كيسان حليب ونخلطو ونزيدو الكاس الثاني. هنا نعاودو مع بعضنا: اطرا حليب، درنا لها مغرف سكر، درنا لها شكاره flan choco، ودرنا لها زوج مغارف كاكاو، خلطناهم مليح حتى تجانس الخليط، حطيناهم فوق النار حتى غلا. كي يغلي نحطوه على جنب نخليوه يبرد. كي يبرد نتحصلوا على flan عادي. نكسروا هذاك الخليط تاع ال flan ونزيدوا pot yaourt دانيت choco ونزيدوا له زوج كيسان حليب اللي نكونوا غليناه وخليناه برد à l'air libre، ونحركو حبيباتي. هنايا القوام كيما تحبوه نتوما، تحبوه ثقيل شغل كيما كونديا تاع برا، كيما نقولوا اكتفيو بزوج كيسان. الا حبيتو تخففوه زيدوا الكاس الثالث، نقدروا نروحوا حتى ثلاث كيسان حليب. هنايا انا زوج كيسان جاني كونديا كيما لي يتشرى في الحوانت. هنا حبيبتي تفرغيه في القرعة تاعك وتحطيه يبرد وتقدميه لوليداتك بالصحة والراحة. حبيباتي، كما نعرفوا ولادنا كامل يحبوا يشربوا كونديا، هنا تمديه لهم وانتي مرتاحة البال. حبيباتي، هذه هي الوصفة تاع اليوم، نتمنى تكون نالت رضاكم. إلى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى الملتقى حبيباتي. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة وما تنساوش تديروها تجربوها، وما تنساوش j'aime. j'aime و commentaire حبيباتي، والى اللقاء.